بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. الفيديو ده عن طريقة حل مشاكل كل حساسات العربية بالنسبة للرينو لوجان الشكل الجديد من اللي هو من تقريبا من 2014 لحد 22. هو تقريبا طابلو واحد. الفكرة ان هتقابلك شوية لوند هتنور في العربية. كل لمبة بيبقى لها تأثير او حل مشكلة او ظروف مختلفة عن التانية. اول لمبة اللي هي منورة دي اللي هي تشيك انجين تشيك دي بتنور لسببين. السبب الاولاني لما تنور لوحدها او لما تنور مع اللمبة الزجزاج دي. شايفين الزجزاج؟ هوريها لكم تاني عشان بس ايه. شايفين الزجزاج دي لما تنور مع الزجزاج ساعتها تبقى الايه الوضع ايه. في سببين. السبب الاولاني ان العربية ده سبب سهل، العربية بنزينها وسخ او انت ما سخنتش العربية كويس. في الحالة دي يبقى انت محتاج تدي العربية مثلا بنزين انضف شوية اللي هو 95 مثلا 10 لتر ولا حاجة، وتجري العربية. لما تعمل معاك كده هتلاقي اللمبتين منورين، الزجزاج ولمبة التشيك دول الاتنين مع بعض، بس الزجزاج الصفرة اللي انا وريتها لك هنا مش الزجزاجة الحمراء. ساعتها بتعمل ايه؟ بتبطل العربية شوية وتدور بتطفي الزجزاج، بتشتغل لمبة اللي هي التشيك، بتديها 10 لتر بنزين 95 ولا حاجة ان شاء الله، وبتجري وبتقفل الاكسلراتير على الاخر، بتديها 3 4، بتخلي العربية تنعر منك 3 4 5 مرات كده، وبعد كده تبطل العربية وتسيبها تبرد، واما تيجي تدور هتلاقيها فصلت ان شاء الله. دي اول حاجة. تاني حاجة لما تيجي اللمبة بتاعت التشيك انجين اللي هي دي لوحدها، دي اللي هي تشيك انجينير دي لما تنور لوحدها بس ممكن يكون في سبب تاني. السبب التاني بقى ده اللي هو مهم شوية، اللي هو أصعب شوية من قصة البنزين، اللي هو عبارة عن إيه؟ إن في مشكلة. عادة هي بتنور لسبب إن حساس الشكمان بيبقى بايظ عادة. انت برضو ممكن ما يكونش الحساس نفسه اللي بايظ، بتبقى البوابة عايزة تتنضف او العربية نفسها، يعني برضو بخصوص الموتور وخصوص دورة الايه الموتور. بس هي عادة بتبقى حساس شكمان. انا نورت معايا كانت حساس شكمان وخلاص وطفت وما نورتش تاني، يا بنزين يا حساس شكمان. بعد كده بقى اللوند التانية المهمة عندك في اللمبة اللي هي هوريها لك، اللي هي الزجزاج دي الناحية التانية بتنور حمرا. بتبقى دي بقى لو نورت بتديك كمان ايرور في الايه. شايف انت كده هنا مثلا الان اهي، لا تيجي انت تديها مثلا على الدي او على الار تلاقيها مديك ايرور ومنوره معاها برضو لمبه الايه التشيك الزجزاجه الحمراء. ساعتها في الوقت ده انت العربيه ممكن ما تلاقيها مختلفه كده وما بتسحبش وفيها بتنتش وحالتها صعبه. طبعا نسيت اقول لكم حاجه. البوادر اللي انت بتعرفها من العربيه في اللي هي لما تكون فيها مشاكل في البنزين ولمبه التشيك منوره اللي هي الصفرة ومعاها اللمبه الزجزاج الصفرة برضو، بتحس العربيه بتنتش منك كده، يعني مش مظبوطه، عايزه بتتنطط. فدي برضو سبب احساسك ان العربيه فيها ايه مشكله، يبقى انا كده مشكلتي في البنزين، وتعمل اللي قلت لك عليه في اول الفيديو. بعد كده اللمبه اللي هي بتاعت زي ما قلت لك الزجزاج ومعاها ايرور والعربيه مفيش سحب وساعات ما بتمشيش معاك في الوقت ده، اعرف ان انت مثلا هتتجه على حاجتين. الحاجه الاولانيه السهله اللي هي بتفك البوابه وتنظف الفلتر وتشوف الفلتر ظروفه ايه. اكيد فلتر الهواء تعبان، لو فلتر هواء كويس وانت مغيره من قريب ومفيش حاجه نضفه وشوف طفت معاك تمام تمام، بعد كده يبقى هو كان فلتر الهواء ان شاء الله. وما تاخرش تغيير فلتر ولا تنظيف فلتر الهواء بتاع العربيه. ما طفتش معاك في الحاله دي بيبقى في حساس في الفتيس، دي محتاجه واحد مختص بيكشف عليها ويقول لك المشكله فين، وان شاء الله ما بتعديش كده اكتر من كده. تالت لمبه بقى مهمه وخطر وقابلتني اكتر من مره اللي هي لمبه الاي بي اس. هنور كده واقرب عشان تشوفوها وانا اللي هي دي الاي بي اس. دي
دي لمبه مزعجه شويه. دي لما بتنور اعرف ان العربيه فيها حاجه من اتنين ملهاش تالت. طبعا لما بتنور العربيه بتكلبش فرامل، بتمشي بيها بس بتحس انها مخنوقه، مش قادره تمشي معاك جامد، يعني مكلبشه فرامل. طبعا بتاكل تيل فرامل ودي مشكله تانية. نرجع بقى للايه، لحل الايه المشكله دي. والمشكله فين؟ لما بتدي الاي بي اس دي والعربيه بتعمل معاك كده، في الحاله دي على طول انت هتفكر في اتجاهين، واحد من اتنين: يا اما حساس الفرامل اتخبط او حصل له حاجه، او انا غيرت حاجه، او حد خبطه او لعب فيه، او هو تلف بطريقه ما، فبتشيك على طول على حساس الايه الفرامل اللي هو في العجله اليمين او في الشمال. بتشيك على 4 عجلات وتبقى عارف. دي اول مشكله. المشكله الثانيه دي اصعب شويه، اللي هي بيبقى البليه فيها حاجه، بليه العربيه فيها حاجه، فهي يا دي ملهاش حل تالت. دي المشاكل بتاعت الايه اللي دايما بتقابلك في اللوجان، اللي هي لمبه الاي بي اس، لمبه التشيك، لمبه الزجزاج. في لونات تانية بقى، اللي لمبه البطاريه، زي مثلا اللي هي ايه اهي، لمبه ثواني، فين البطاريه اعرفها لك اهي، اللي هي دي، وتحت منها لمبه الحراره. لمبه البطاريه دي ما بتنورش عاده الا لو ايه البطاريه عندك ضايعه خالص. فانت ايه، خلاص اللمبه دي نورت، عرفت انا بطاريه او دينامو. لو البطاريه سليمه يبقى انا ايه هتجه للكهرباء عشان اشوف الدينامو فيه ايه، هيبص لك على الدينامو. في اللمبه التانيه طبعا اللي هي دي مهمه جدا بقى، دي لما تنور معاك يبقى انت عندك ايه مشكله، اللي هي دي الحراره، الشمعه دي. اللمبه دي بقى مهمه قوي. هقربها لك تاني برضه عشان ايه تبقى شايفينها وانا ايه، اللي هي دي الشمعة دي مهمة جدا. دي يعني كده حرارة. مشكلة العربية اللوجان ان ما فيهاش مؤشر حرارة، فانت العربية لما بتزود حرارة في الوقت ده بتظهر لك لما حرارتها بتعلى فوق 90% بتاع، وتبدأ تزيد بقى العملية معاها وتسخن، هي مش قادرة تقاوم، او المروحة فيها مشكلة او بتظهر لك دي. طبعا اول ما تظهر لك دي اعرف ان العربية ايه مبدئيا كده انت عندك مشكلة ايه في حرارة. فبتنزل ايه تطفي العربية وما بتقربش، تفتحش الكبوت، تصبر عليها شوية 10 دقايق، وبعد كده تفتح الكبوت، تبص على الايه قربة الماء، تبص على طول على دورة الماء، تشوف الماء فيها مشكلة ولا ايه، الماء ناقصة، الماء زايدة. ما بتفتحش طبعا، انت بتبص بعينك الاول، ما بتفتحش لما العربية تبرد عشان ما تتحرقش، ولان هي ضغطها بتبقى جامد. ظبط ميتك دنيتك ان شاء الله بتطفي معاك. ودي اغلب مشاكل اللي ايه اللي بتقابل الحساسات مع رينو لوجان. ونتقابل ان شاء الله في الفيديو اللي جاي. سلام عليكم.